كان عم بيحكي عن موضوع الزواج كمان، انه بيطلعوا اولادكم حلوين كثير. غير شيء؟ موضوع الرقص ريم، طولك هو منه ضعف، وهو بيشوف انه الطول شيء بيقدر الانسان يستخدمه بالرقص، وضروري انك تشتغلي وتقدري تستخدميه. كان في عندك ايديك لازم يمتدوا اكثر وتستفيدي. شو بك ليه عم تضحكي؟